مساء الخيرات والنعيم على كل المتابعين الكرام. أعتذر على هذا الانقطاع لمدة 10 أيام بسبب إصابتي بزكام حاد. الحمد لله استرجعت عافيتي، وننطلق اليوم في تقديم حلقة جديدة نتحدث فيها عن نبات عقد اللؤلؤ أو نبات سينيسيو. هذا النبات اشتريته من إحدى البائعات على الفيسبوك، ولاحظت على هذا النبات أن أوراقه وسيقانه أرجوانية اللون بسبب تعرضه الشديد لساعات طويلة لأشعة الشمس المباشرة. كذلك لاحظت أن التربة المزروعة فيه تربة طينية وغير نفوذة، إضافة إلى السيس حديدي. كل هذا جعلني أقوم بإعادة تأسيسه وإعادة تربة إضافة تربة جديدة. وفي نفس الوقت سوف نتحدث على العناية به واحتياجاته. إذا أعجبتكم الحلقة تابعوني بعد الفاصل، وإذا أعجبكم محتوى النباتات فادعموني بالاشتراك في قناتي. أحاول هنا نزع الإسيس أو فكه وتحرير النبتة منه، لكن يبدو أن الأمر جد صعب. المهم نبدأ في الحديث عن العناية بهذا النبات. نبات عقد اللؤلؤ عنده عدة تسميات محلية. يسمى بنبات المسبحة أو سبحة العابد، عقد اللؤلؤ، ودمع أيوب. كلها أسماء محلية، لكن اسمه العلمي سوف أضعه على يسار الشاشة. عقد اللؤلؤ عنده عدة أنواع تختلف بشكل أوراق. فهناك من لديه أوراق دائرية الشكل، لذلك سمي بعقد اللؤلؤ. وهناك من له أوراق يعني تكون طويلة على شكل موز، وهذا هذا النوع الموجود عندي، واسمه العلمي سوف أضعه على يسار الشاشة. نبات عقد اللؤلؤ موطنه الأصلي صحراء شرق جنوب إفريقيا، وبالتالي فهو نبات من المناطق الجافة والصحراوية. نتحدث عن التربة. بما أن نبات عقد اللؤلؤ هو نبات عصاري، فهو بالتالي يحتاج إلى تربة مصرفة وتربة خفيفة. أنصح بتربة البيتموس والرمل أو أحجار البرلايت، على أن تكون ثلث البيتموس والثلثين الرمل أو أحجار البرلايت، وذلك لسهولة تصريف المياه الزائد، باعتبار أن نبات عقد اللؤلؤ من العصاريات وبالتالي لا يحتاج إلى رطوبة التربة. تكلمت في إحدى الحلقات عن التربة الزراعية الخاصة بالنباتات بتفصيل، يعني أظنه يعني كافي لأي مبتدئ أو لمحبي نباتات الزينة. لمن لم يشاهد الحلقة سوف أضع رابط الفيديو في صندوق الوصف والبطاقة في أعلى الشاشة. كذلك يجب أن يكون الإصيص به ثقوب لتصريف المياه الزائد، وكذلك لتجنب تعفن الجذور، لأن جذور نبات سينيسيو هي جذور دقيقة كما لاحظتموها في الصورة. يمكن زراعتها في سلال معلقة باعتبار النبات متدلي، حيث يعطي لنا منظر جذاب عند كبر النبتة، كما أنها تستعمل كستائر للنوافذ والأبواب الزجاجية. نتحدث عن التسميد. نبات عقد اللؤلؤ يسمد في أوقات النمو، وهي الربيع والصيف، مرة شهريا بسماد مخفف لكي لا تحترق الجذور. لكن إن لم نقم بتسميدها فلا تضر النبتة، لأن معظم العصاريات لا تحتاج إلى التسميد كباقي النباتات الاستوائية. يتكاثر نبات عقد اللؤلؤ بطريقتين. الطريقة الأولى وهي طريقة العقل، حيث نقوم بقطع عقلة بحوالي 5 إلى 10 سنتيمترات، ونقوم بغرسها إما مباشرة في التربة أو تجديرها في الماء.
لكن يفضل بالنسبة لي العصاريات لا أقوم بتجديرها مطلقا في الماء، وأقوم بزراعتها مباشرة في التربة. أما الطريقة الثانية وكما تلاحظون هي أن أقوم بوضع أوراق سينيسيو على سطح التربة وتركها للتجدير. كما تلاحظون إحدى الورقات أعطتني بعض الجذور وبدأت في الإنبات. يقال أن طريقة الأوراق هي طريقة يعني فاشلة، ولا تنجح معنا، يعني تكاثر نبات عقد اللؤلؤ بالورقة، ولكن سوف أقوم بالتجربة وألاحظ إن كان الأمر صحيح أم لا. كذلك نبات عقد اللؤلؤ لا يحتاج إلى السقي إلى فترات قصيرة، لذلك يجب سقاية النبات بشكل كاف وترك النبتة حتى تجف أو التربة حتى تجف كلية لإعادة السقي مرة أخرى. لا يمكن أن أضع وقت محدد، حسب المنطقة التي تعيش فيها وحسب ظروف البيت الذي تسكن فيه. لذلك يجب عليك أن تترك التربة تجف قبل أن نسقي مجددا. نبات سينيسيو هو من النباتات المزهرة، يعطي لنا أزهار صغيرة سواء كانت صفراء اللون أو بيضاء، لكن ليست لها قيمة جمالية، فجمالية النبات تكمن في أوراقه. هذه الأزهار تكون أحيانا في فصل الخريف وأحيانا في فصل الربيع. نتحدث عن الحشرات. نبات عقد اللؤلؤ من النباتات التي تهاجمها بعض الحشرات كالبق الدقيقي والمن، حيث تتموضع هذه الحشرات بين الساق والورقة وتبدأ بامتصاص العصارة، خاصة الحشرة البيضاء التي تشبه القطن، تقوم بامتصاص العصارة الموجودة بين الورقة والساق إلى أن تقضي على النبتة نهائيا. في الحقيقة يمكن القضاء على مثل هذه الحشرات بكل سهولة وبأي محلول حشري، سواء نقوم بصنعه في المنزل أو باستعمال الكحول الطبي. نقوم برش النبتة والقضاء مباشرة على مثل هذه الحشرات. قمت معكم في إحدى الحلقات بصنع مبيد حشري طبيعي جد فعال. لمن لم يشاهد الحلقة سوف أضع رابط الفيديو في صندوق الوصف والبطاقة في أعلى الفيديو. هذه كل المعلومات التي أردت أن أقدمها للمشاهدين الكرام عن نبات سينيسيو. إن شاء الله تكون هذه استفدتوا منها وتكون إضافة لمعلوماتكم الزراعية. نتلاقى إن شاء الله في فيديوهات أخرى بحول الله ومع نباتات جديدة. لا تنسوا أن تشتركوا في قناتي وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد، وسلام.